تعالوا نعمل أكلة بطاطا مع صفايين والكريمة. نزلت زيت على البطاطا، بنحركهم مع بعضهم، نحطهم على صينية الفرن وبنشويهم بالفرن ليحمروا. وبسخانة على النار بننزل فيها شوية زيت وبننزل البصل وبنقليهم لحتى يدبلوا. وبعد ما دبلوا عندي بننزل هلا الثوم وبنقليهن شوي مع الثوم. وبعد ما قليتهم بنزل السفاين وبنقليهن لحتى يحموا. وبعد ما يحموا عندي منيح بنغطيهن وبنتركهن نصف ساعة على النار. بعد ما مضي نصف ساعة بخليهن 10 دقايق يغلوا ينشفوا المي. بنزل بعد ما قليتهم شوي مع الفطر بننزل البهارات، بابريكا وبهار اسود وبهار كاري، وبننزل كمان الملح وبننزل عليهم الاورجانو والصلصة. بنقليهم شوي مع البهارات وبننزل عليهم الكريمة. وبعد ما ننزل الكريمة بنتركهم يغلوا تقريبا 5 دقايق معاهم بكونوا جاهزين. بنحضر صينية وبنجيب البطاطا اللي شويناها وصار عندنا الصوص جاهز، بننزله فوق منهم وبننزل عليهم الجبنة وبندخلهم الفرن لحتى يحمروا وصاروا عندنا جاهزين. وألف صحة وهنا.